السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هنا بكلمكم من قناة هابي هاوس، والنهاردة هنصنع قطة زي دي اهي، ونقدر نلعب بيها ونحرك راسها كمان اهي مياو مياو. تمام، بس احنا النهاردة بقى هنتعلم نصنع القطة دي اللي أنا وريتها لكم. أول حاجة لازم نكون جايبينها ورقة ونكون مقسمينها على مربعين، ويكونوا يعني الحتت دي قد بعض بالظبط. يعني قصدي هفهمكم. قصدي الحتت دي تبقى قد دي، تبقى قد دي، تبقى قد دي. تمام، بس وتاني حاجة لازم نكون جايبينها أقلام ألوان يعني، وكمان مسطرة. بس ودلوقتي يلا بينا نبدأ. نسيت أقول لكم حاجة. أول مربع هنصنع بيه الراس بتاعة القطة، تاني مربع هنصنع بيه بقية الجسم بتاع القطة. تمام، بينا نبدأ بقى.
ودلوقتي خلصنا القطط الشقية بتاعتنا ونقدر نلعب بيهم. وما تنسوش تبقوا تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان تشوفوا كل جديد. وشكرا لكم وباي باي.